السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في la vidéo numéro 3 في سلسلة تعلم Kotlin. دابا مع l'installation ديال l'éditeur ديال ال Kotlin اللي سميتو ال IntelliJ، bon، كنمشيو جوجل. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو IntelliJ JetBrains، كندخلو لها، هي هادي. كليكيو على download، télécharger. Bon، غادي نمشيو نتيليشارجيو ال community، حيت ال ultimate هو عطيك غير free trial، اما هنا راه free و open source. تنكليكيو على télécharger وكان تيليشارجيو. Bon، انا déjà تيليشارجيتو. Bon، فين غادي يكون؟ في programme، في bureau، documents، vidéo، download. هو هذا، هو هذا. تيليشارجيو، فيه تقريبا 510 ميجا. تنديرو double clic باش نانستاليو. Yes، installation simple، suivant، suivant، suivant. هذا هو ال chemin فين غادي تحط. شوفوا l'espace، je pense مبقاش l'espace عندي هنا. Bon، شي اشكال. بعد ما خويت l'espace في ال disque dur، alors دابا نديرو next. Next، next، نخليوه يتانستالا. وهذا فاش كيتانستالا، نديرو نشوفو اول exécution ديالو، نشوفو l'interface ديالو كيفاش كتخدم، هادشي كامل. Bon، حنا ما غادي، باقي هادي اول مره غادي نلونسيو، alors ندير ما غادي امبورتيو حتى شي setting، حتى شي paramètre. OK، هنا JetBrains privacy policy ديالو، هادي اكسبتيو. هنا باقي ما مكريين حتى شي حاجه، متفقين؟ Alors حنا كنديرو غير évaluer free، accept. هي هادي l'interface ديالو كله فاش كيرتاح. كاين اكثر كنخدم بالكحل على حساب العينين. Alors تنديرو next، كنشوفو شنو طالع لينا هنا: Android، cloud، version console، test، application server، Java framework. هادشي هو اللي كاين فيه هنا. هادو les plugins اللي بغينا نزيدوهم، ولكن هادشي هذا من بعد. Angular، Node.js، كاينين بزاف الحوايج. Alors كان اكزيكيتيو IntelliJ IDEA. انا عطيني اكس la date فاش غادي نمشي. Bon، هنا غادي نديرو اول projet ديالنا، تنكليكي على créer new، متفقين؟ هو هذا. هنا عطينا nom SDK، alors تخصني باش نجيبو، يعني SDK لي انستالينا قبيله. فين درناه؟ درناه في Program Files، درناه في كاين في ال Java، وقلنا هو JDK هذا. OK، ها هو. دابا تنديرو next، next، ونسميوه projet ديالنا، غادي نسميوه tutoriel 1. نديرو finish، نتسنى واحد شويه بين ما تلونسا. اول حكايه دي اول démarrage ديالو. هاد l'interface هادي كتعطيك معلومات على l'émulateur كاملو. Bon، انا ما عندي ما ندير به. ندير ليه close وكيعطيني هذه هي l'interface ديال l'IntelliJ اللي غادي نخدمو به ال Kotlin ديالنا. Bon، هو باقي ما مكرياش ليا هنا، هما هادو les dossiers، متفقين؟ Alors في ال view بقى هو indexing هنايا، باقي معطل شويه باش يجمع داكشي ديالو. Alors نردوه ونخليوه حتى يكمل باش نشوفو l'interface en général. هو هذا فاش كيكمل l'indexation ديالو وكلشي كيعطينا هي ديال l'interface. بالنسبه لهاد ال source هنا فين تيكونوا les fichiers ديالنا اللي تنخدموا بهم. الا بغينا نوضعوا شي fichier جديد، مثلا هنا Kotlin file، وكنبداو ديك الساعه ال codage ديالنا. Bon، بهذا تنكونوا كملنا ال partie ديال l'installation ديال l'IntelliJ، ونشوفكم فيديو الماجي ان شاء الله مع اول exécution ومع اول كود ان شاء الله غادي نديروه حتى تنتمكنوا من هذا ال langage باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.